إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. عندنا لكم هاد الشقة مساحة ديالها 57 متر كاري، بروميير إيطاج و دوزيام إيطاج. بسم الله على بركة الله. على المدخل كنلقاو كوزينة مجهزة بالفران الفورنو ولاهوت كما كتشوفوا. هي هذه هنا عندك بلاصة ثلاجة، بلاصة ماكينة الصابون، ليفي، شقة مشمشة بالباركو. جانب كوزينة كاين الصالون هو هذا. الشقة 57 متر كاري، بروميير ايطاج دوزيام ايطاج. هنا عندك كلوار كيديك جوج الغرف والحمام. هنا حمام، حمام كبير. هنا كيبقاو دو بياس او جوج الغرف. هنا الغرفة الأولى البلاكار، هنا أو الغرفة الثانية أو صال، سموها كما بغيتيو، شوفوا مع راسكم. هاد الشقة عندها شمس الصباح وشمس العشية، من الواجهة شمس الصباح ومن جهة لاكور شمس العشية. هي هذه 57 متر كاري، الطابق الأول والطابق الثاني. نتمنى أن تكون نالت الإعجاب ديالكم. متنسوش أنكم تشتركوا بالقناة. شكرا على المشاهدة. السلام عليكم ورحمة الله.